هاي مالك البطاقة. عم، هاي البطاقه، انا مشجع نادي الشرطه. ايه. اجيت هنا على اساس استلم بطاقة نظاميه. انا كمشجع هنا جاي اخذ حقي. انا رجال شجع نادي الشرطة وعنده بطوله خارجيه. اجيت هنا داخل النادي ما حصلت بطاقه. اللي غادي من النادي بالتقاطع سوق سوداء اشتريت هاي البطاقه. هاي البطاقة سعرها 10,000، اشتريتها ب 25,000. 25 هاي؟ 25,000، فرق 15,000. زين، هذا الجو اللي بنادي الشرطة شلون يبيع لهيك ناس متعهده؟ يعني غير هو متعهد تكفل هذا الجمهور. يعني قام هو هذا اللي يبيع سوق سوداء يطب منه يشتري 50 وحده، 30 وحده ويبيعهم برا. ماكو هيك حكي. يعني بهاي الشغلة حتى ما عندنا نظام، عيب. شوف العالم وين وصلت على الكتروني. يعني احنا الالكتروني شو يصير بينا؟ هاي بطاقة ورقية سعرها 25,000. زين، هسه ناس تريد تبوع، تريد تتونس، هاي اكو ناس ما عندها جاي هنا بالعش مذابح هاي. يعني حتى الناس وصلوا القوات الامنية لان يضربون العالم، وصلوا مرحلة يضربون العالم. يعني شاجروا ويا العالم لان العالم اختنقت. ناس حتى جرحى هنا صارت، اللي يقول انفجار مو يعني توزيع بطاقه. هاي شوف، هاي البطاقة سعرها 10,000، اشتريناها من ناس سوق سوداء ب 25,000. ليش؟ متوازين من لا شهر، ناس رياضيين يريدون يبيعون. انا اخذتها ب 35. والله؟ وحق هذا الله اخذتها ب 35، وهذا الولد وياي هسه. انا اخذتها ب 50. ب 50، هسه خذها من مسبح الفردوس. 50,000 اخذتها. وردنا لنا بعد وحده هنا. هاي منو مسؤول عليهن ذني؟ ما حجي يطب جوا ياخذ له دفتر كامل من جوا من مسبح الفردوس. يعني البيع مو نظامي؟ مو نظامي. هاي شوف، هذا الازدحام كله هسه. ايه. هذا نص المبيوع.